مطالب كهرباء، l'assainissement، الناموس، العقرب، عندنا الدنيا مطالب. احنا رانا عايشين هنا ما عندنا حتى حاجة، حاجة ما عندناش، كل رانا عايشين لكن الموت ولا الموت خير منها. ما كان حتى حاجة، ما كان الليل، في الليل هنا تعرف صاحبك حداك ما تشوفوش، الظلمة الضوء كاع ما كانش، l'éclairage كل، الغاز ما كان، électricité ما كان، العقارب رانا عايشين مع العقارب والناموس، خلاص هذا واش رانا عايشين. العمراني ما كان حتى حاجة، ما كان لا l'autobloc لا قودرو، ما كان والو. رانا تعرف رانا عايشين في الهوية وخلاص، حتى النهار اللي يجوا يدونا من هنا يدونا المقبرة وخلاص. الغاز رانا نشقاو من هنا لل station، من هنا كاين القرعة نروح نجيبوها ب 30000 القرعة، كي نجيبوها من عند الشعب نروح نجيبوها ب 30000، نجيبها على ظهرك تجيبها. ما كانش يا ربي 80 متر منه ولا 40 متر ورا الغاز ما كانش شغل، ما عندناش حق حنا في البلاصة هذه. l'assainissement ما كانش، رانا مازال في الحسيان تاع بكري، مازال رانا عند شهر شهرين يتعمرنا الحاسي، لازم تعاود تفرغ وتعاود راك فاهم. عندنا ما تيكون لا والو، ما عندناش حي نلعبوا فيه، ما كاين حتى حاجة، ملعب ما كانش، حي ما كاينه، نلعبوا غير هنا في القودرو، مرة تقطع علينا بحال هكا تاكسيات يجوا فين احنا رايحين جايين.